مصطفى انا ناجي. ورا الاغنية قوم ارقص، يلا. يلا يلا، بس انا ناجي، انا ناجي. شباب سووا لايكات، خلينا نروح التحذير. بس عندي سؤال، خليك وسام مكانك. شباب، اكو ولد هو واخته يغسلون كله، هو واخته. الف رحمه على امه وابوه، اللي يغسل كله يدز لي guest. انتوا اللي ما بيكم شيء كعمال كشغلات، اسحب ال guest، خلي الفقير، اريد اساعده يغسل كله. اكو شاب هو واخته، يعني عمرهم 15 16 سنة، حتى حاطين جهاز بديهم، فاعطوه مجال خلي اقدر اساعدهم. تمام؟ لا اترجاكم، الف رحمه على امه وابوه يسحب ال guest، وراح تشوفون حالتهم وكنا نساعدهم. تمام؟ وانا وياكم اساعدهم. اللي يغسل كله اريد اني هذا الشخص. اكو طفل هو واخته، واحدة بنيه، دول اللي عندهم فشل كلوي راح نحتاجهم. تمام؟ اريد اساعدهم. الف رحمه على امه وابوه اللي يسحب ال guest ويدزوا لي ذول الشباب. يلا. سوي لك شباب حتى نروح التحضير. كيف الخلاص، كيف الخلاص، وكلهم اعدائي. لا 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 لا. فرقان فرقان، اصبر على الخير. ما اصبر على فرقان. اصبر على الضيف. اوه فوق. وما اصبر على فرقان، اصبر على شباب لايكات لايكات، سووا 5 مليون. ربي علي وشرف. حتى بعد ماكو تحضير. وتعني. يلا وسام تعال. اسمع صدق من البصر ابوي. يلا. خشاب وصلاوي رقصني، يلا شد عمر. هلو هلو شد هويا العشوف. تعال اقعد كافي دقيقة. شباب سووا لايكات شباب. عندي هذا ستيفان، هذا صعدته ما عنده انترنت، وميرو لازم يطفي تليفونه ويشغله. من ورا كان تحذير. شباب عندي شو اسمه، اكو ولد هو بنيه عمرهم 16 سنة، اخوان. هاي اني اريدهم. قبل سنة صعدوا يمي. هذول الشباب ما عندهم احد ويغسلون كله. فاريد اساعدهم من مبلغ، تمام؟ فرحم الله والدي اللي يجيب لي اياهم. واي شخص ثاني يغسل كله اريدهم. انا اعرف غسل الكلى ببلاش بالمستشفى، بس اريد اساعدهم لانه هذول متاذين. ها هسه التاثير الجبوري داز دي جيست. احضرك انت ولا هاي العالم؟ زين خلينا نشوف هذا بداخل غزة، حتى لو فلسطيني، جماعة فلسطين هم متأذين. ها إذا برا ممنوع. وأنا بسطيتي الأولى العراقيين، ها أحكيها قدام العالم، بس دول جماعة غزة هم خطية متأذين. ما ادري راح التحذير من ورا ميرا، هاي قد وتميرة سوالي تحذير بالبسطية وراح قيدني موتني. شباب ماكو good life و life good، هذا حكي كذب. سوي لايكات يروح. زين صفا ساعدني، عندك 100 نفر. ماكو يا جماعة غزة راحوا، ماكو نت. هذول وين هذول الشباب؟ والله العظيم انا كلش محتاجهم، انا بدي اساعدهم. ليش دازين هالقد؟ يعني هسه انت كابتن اسمك، يعني بشرفك من اصعدك واخلي العالم تهينك وانت كابتن، مو عيب عليك؟ دا اقول لك اسحب ال guest خلي الفقرة يدزون. شو تريد؟ داز لي انت ولحيتك وكابتن فوقها. شو تريد عمي؟ السلام عليكم. لا عليك السلام. وانزل ولا السلام عليكم. روح عمي روح. دا اقول لك ذول الشباب اريدهم تدز لي انت guest شنو؟ كابتن حيدر الجابري، وشو اللي علاقة؟ اريد اساعد العالم داز لي guest.